بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض غرزة شتوي شكلها حلو جدا. الغرزة تمشي رجالي وتمشي نسائي. الغرزة هنا بتكرار لسطرين اتنين، سهلة جدا وبسيطة وتقدري تعملي منها اي حاجة انت عايزاها. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ الغرزة. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عدد من السلاسل بالمقاس اللي انت عايزاه، سواء هتبدأي بالطول أو بالعرض. عدد السلاسل ده يكون عدد فردي، فبتشتغلي عقدة البداية وبتشتغلي عدد فردي من السلاسل بالمقاس اللي انت عايزاه. أهم حاجة وانت شغالة سلاسل بداية توسعي ايدك، فبتشتغلي كده سلسلة، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، عشرة، حداشر، اتناشر، تلاتاشر، أربعتاشر، خمستاشر، ستاشر، سبعتاشر. أنا هشتغل معاكي 17 سلسلة كعينة، وانت بتشتغلي عدد من السلاسل يكون فردي بالمقاس اللي انت عايزاه. أهم حاجة زي ما قلتلك تكوني مريحة ايدك وانت بتشتغلي سلاسل بداية عشان ما تبقاش مشدودة معاكي. السطر الأول بدايته بتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي أول 3 سلاسل، 1 2 3، وعلى الربع سلسلة بتشتغلي عمود بلفة. على السلسلة اللي بعدها عمود بلفة، على السلسلة اللي بعدها عمود بلفة، وبتشتغلي كده على كل سلسلة عمود بلفة لحد ما توصلي لآخر سلسلة بتشتغلي عليها عمود بلفة. هتشتغلي كده لحد ما توصلي لآخر سلسلة ونيجي نكمل مع بعض. بعد ما اشتغلت على كل سلسلة عمود بلفة، السطر كله بقى عبارة عن أعمدة. السطر اللي بعده بترتفعي سلسلة وبتلفي الشغل، وعلى أول عمود بتشتغلي غرزة حشو، تنزلي كده تحت الطرفين بتوع العمود تشتغلي غرزة حشو. على العمود اللي بعده بتشتغلي بالطريقة دي، بتاخدي لفة على الإبرة وعلى العمود بتدخلي وبتسحبي الخيط وبتسيبيه على الإبرة. تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي على نفس العمود، تسحبي الخيط وبتسيبي اللفة على الإبرة. هيبقى عندك على الإبرة 5 لفات، 1 2 3 4، واللفة الأساسية هي 5 لفة. هتسحبي الخيط كده وبتطلعيه من على ال5 لفات. على العمود اللي بعده غرزة حشو. على العمود اللي بعده بتشتغلي بنفس الطريقة، تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي على العمود، تسحبي الخيط وبتسيبيه على الإبرة. تاخدي لفة على الإبرة للمرة التانية وعلى نفس العمود بتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، فبيبقى عندك 5 لفات على الإبرة بتاخديهم مع بعض كده بسحبة واحدة. تروحي على العمود اللي بعده تشتغلي غرزة حشو. على اللي بعده بتشتغلي بنفس الطريقة، تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة. ترجعي تاخدي لفة على الإبرة وعلى نفس العمود تسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات كلهم مع بعض بسحبة واحدة، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو. لما بتشتغلي بقى بالطريقة دي في ظهر الشغل كده، ده بقى بعد كده بيبقى هو وش الشغل بيبقى بارز بالشكل ده كده. تمام. فالسطر كله بيتكرر معاكي بنفس الطريقة. اشتغلتي غرزة حشو يبقى العمود اللي بعده بتاخدي لفة على الإبرة وعلى العمود كده بتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة. تاخدي لفة على الإبرة للمرة التانية وتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة. عندنا 5 لفات بناخدهم مع بعض كده بسحبة واحدة. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، على العمود كده غرزة حشو، يبقى مرة غرزة حشو، والمرة اللي بعدها بتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وترجعي تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وتسحبي اللفات كلها مع بعض كده بسحبة واحدة. تمام. هتكرري حشو، تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط، وبعدين بتاخدي اللفات كلهم مع بعض وتشتغلي غرزة حشو. آخر السطر بيبقى عندك عمود وارتفاعات 3 سلاسل، فعلى العمود ده بتاخدي لفة على الإبرة وبتشتغلي الغرزة اللي بتبقى بارزة عشان بنشتغلها بالطريقة دي. تمام. تاخدي لفة على الإبرة وتسيبي اللفات على الإبرة وترجعي تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي اللفات على الإبرة، فعندنا 5 لفات. تروحي واخداهم كلهم مع بعض كده بسحبة واحدة، وكده وصلنا للآخر. عندنا ارتفاعات 3 سلاسل، بتسيبي أول سلسلة والتانية، وعلى تالت سلسلة فوق بتشتغلي غرزة حشو.
يعني السطر كله ماشي معاكي بالطريقة دي حشو، وبنشتغل بقى اللي هو بناخد اللفات على الإبرة مرتين وبنسحبهم فبيدونا الشكل الجميل. السطر اللي بعده هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 وتاخدي لفة على الإبرة. تمام. واحنا هنا هنشتغل على الطرف الخلفي للغرز اللي تحت، على الطرف الخلفي، على الطرف الخلفي كده. تمام. فاحنا كده يعتبر اشتغلنا ارتفاع 3 سلاسل على اول غرزة، فهتسيبي الطرف الخلفي الاول وتروحي على الطرف الخلفي رقم 2 تشتغلي عمود، على الطرف الخلفي اللي بعده عمود، على الطرف الخلفي اللي بعده عمود. يبقى السطر كله بنشتغل على الطرف الخلفي عمود، على الطرف الخلفي للغرزة اللي تحت عمود، فبيدينا البروز ده. تمام. تاخدي بالك كده وانت بتكرري ان احنا بنشتغل على الطرف الخلفي. هتكرري كده لحد اخر السطر على كل طرف خلفي للغرزة اللي تحت بتشتغلي عمود بلف. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر بنشتغل على الطرف الخلفي لغرزة الحشو الاخيرة عمود بلف. وده كده شكل السطر. الغرزة عندنا تكرر لسطرين، السطرين اللي هشتغلهم معاكي هما اللي بتفضلي تكرري فيهم لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه. اول حاجة بترتفعي سلسلة وبتلفي الشغل، وعلى اول عمود بتشتغلي غرزة حشو تحت الطرفين بتوع العمود. تمام. على العمود اللي بعده بتاخدي لفة على الابرة وتدخلي كده تحت الطرفين، تسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة، تاخدي لفة للمرة التانية وتدخلي على نفس العمود، تسحبي الخيط وتسيبيه على الابرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض بسحبة واحدة. العمود اللي بعده غرزة حشو، العمود اللي بعده بتاخدي لفة على الابرة وتسحبي الخيط، وتاخدي لفة على الابرة على نفس العمود، تدخلي وتسحبي الخيط وتاخدي اللفات مع بعض. اللي بعده عليه غرزة حشو. يبقى مرة بنشتغل غرزة حشو، ومرة بتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وتاخدي لفة المرة التانية وتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض كده. زي ما انت شايفة شكل البروز عطيله شكل جميل جدا. بتكرري، تاخدي بالك ان مرة حشو، يعني ما تتلخبطيش بقى وتشتغلي حشو مرتين ورا بعض او تاخدي اللفات مرتين ورا بعض. فكده اشتغلنا الحشو. يبقى اللي بعدها بتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط، تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط، وبعدين تاخدي اللفات مع بعض حشو، وبتكرري كده بنفس الطريقة. لما بتوصلي بقى لآخر السطر بيبقى عندك عمود وارتفاع 3 سلاسل، فبتشتغلي على العمود بنفس الطريقة كده، وبعدين بتشتغلي غرزة حشو على السلسلة اللي فوق اللي هي تالت سلسلة عندنا، تشتغلي عليها غرزة حشو. ده كده بيبقى أول سطر عندك في التكرار. وده كده لما بنقلب بقى الشغل بيبقى ده كده وش الشغل عندنا. يعني أول سطر ده بنشتغله على الظهر، السطر اللي بعده اللي هو تاني سطر وده بيبقى آخر سطر معاكي. لما بتشتغلي بيبقى ده آخر سطر بتقفلي بيه. بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل، وبنشتغل هنا على الطرف الخلفي للغرز اللي في السطر اللي تحت. كده احنا يعتبر اشتغلنا على أول غرزة اللي هي كانت غرزة الحشو، فبتسيبي الطرف الخلفي لغرزة الحشو وتدخلي على الطرف الخلفي اللي بعدها تشتغلي عمود بلف، على الطرف الخلفي اللي بعدها عمود بلف، على الطرف الخلفي تشتغلي العمود بلف. بيدينا الشكل ده. تمام. تاخدي بالك ان في السطر اللي فيه أعمدة بنشتغل على الطرف الخلفي للغرزة اللي تحت. بتكرري كده على كل طرف خلفي الغرزة بتشتغلي عمود بلف. هتكرري كده لحد آخر السطر على كل طرف خلفي بتشتغلي عمود بلف. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر تمام بتشتغلي آخر عمود على الطرف الخلفي لغرزة الحشو. وده كده شكل الغرزة. زي ما انت شايفة شكلها حلو جدا. ده كده شكلها
هيبقى من الوش، وده كده شكلها من الظهر، عبارة عن أعمدة، يعني برضو تنفع تتلبس وش وظهر لأن الأعمدة هتظهر شكل جميل برضو. بتفضلي تكرري في السطرين دول 1 2 لحد ما توصلي للطول أو العرض اللي انت عايزاه. ده كده شكل الغرزة لو اشتغلتي المقاس أكبر. تمام. ده كده بيبقى شكلها لو اشتغلتي عدد السلاسل بالطول. تمام. يعني لو حبيتي تشتغليها كوفية بتشتغلي السلاسل بالطول فبتديكي الشكل الحلو ده. وده كده الشكل لو اشتغلتي عدد السلاسل بالعرض اللي انت عايزاه. في الحالتين شكله حلو جدا. انا كده خلصت معاكي فيديو الغرزة، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.